أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. هو للذين آمنوا هدى وشفاء وإذا مرضت فهو يشفين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. إن ربي على كل شيء حفيظ. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. أليس الله بكاف عبده حسبنا الله ونعم الوكيل. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أني مغلوب فانتصر وتوكل على الله
فتبارك الله